يلا. علي أول خليفة ينام جوعان. ايه. علي أول خليفة ينام جوعان وتنام اليتامى بحضنه شبعانة. علي أول خليفة ينام جوعان وتنام اليتامى بحضنه شبعانة. علي أول وزير ينام بردان. ايه. لأن قطة بقميصه أجسام عريانة. علي ضحكته فرح بحلوق الصغار. علي خبزه تسد جوع المساكين. علي شدة ورد بجفوف ليتام. ايه. علي شوكة بحلق كل السلاطين. ايه. هم شايف خليفة وينام جوعان؟ لا. هم شايف رئيس وبيته من طين؟ هم شايف خليفة وثوبه مرقوع؟ هم شايف رئيس بلا تعيين قاعد عام كان بلا سكرتير ولا يملك حكومة ومستشارين؟ علي عاش الفقر وصاحب الجوع. علي يحب اليتيم بقد الحسين، بقد الحسين. عفية. تسلم تسلم. يلا اللخة. تفارقنا برقم ما ردنا الفراق، تهجرنا تركنا بيوتهن. شننسى ذكريات هواي وياك يا أم المساجد يا أملنا. قبل صوت البلابل تترس البيت، هسه المدفعية تقردلنا. ربي ريد الأمان وترجع الناس حتى البيوت. آمين يا رب. عجيبة شلون شيخ ولابس عقال، ربعك بالهياكل ساكنة وتنهال. عجيبة شلون شيخ ولابس عمامة، ربعك بالإقليم ما حاس بيه إنسان. وش كم حرة شريفة لبست ثوب العار، وش كسرت خبز للطفلين جوعان. وش كم لحية شريفة تعفرت بتراب، ذلها العوز وانت كاشخ وفرحان. انا بجالك صفيت مهجر ومهيون. وانا بيتي تحوم وتنعقل قربان. هم باكر تجي وتقول اني شيخ، تفرش لي المضيف وتفتح الديوان. كل عقلك بعد تصير انت شيخ، وهيلك ولدلال وعامر الفنجان. كل عقلك بعد تصير انت شيخ، وتصعد على المنابر وتصيح يا رحمن. اذبك بالعزل واكتب عليك بحق خاين، ما انت شي ما تنحسب انسان. بعت اهلك وناسك الف يا حيف، بعتهم بالرخص يا واطئ الشان، بعتهم بالرخص يا واطئ الشان. عفية. تسلم. بعد مال ماما. امي شلون عايش وانت امك ميتة؟ الحياة شلون عايش انت بيها؟ شلون ماتت امك وانت لي هسه عايش؟ انا امي عايشة وميت عليها 24 ساعة، امي مرفوعات ايديها تدعي الله يكفنا من شر البلاء. أمي من قد ما تدعي الله وتستعين قام يوجعها حلقها من الدعاء. أم الشمعة بيدنا ما تنطفي، شلون تطفو هم مصدر للضياء؟ الكهرباء تنقطع في كل العراق واحنا ما تنقطع عندنا الكهرباء. الله. أم أصلا مو فرد، أم جمع. أم تنحسب مثل الأمم. أم لو ما تقول ابد لو ردنا شي كش ما عندها وتقول لنا نعم. كنت جاهل مرة أتذكر بكيت، كنت جاية واحنا حالتنا عدم، حطت اصبعها بطحين، كنت لي كان قطة من الاكل خبز ولحم. 9 اشهر بالرحم يبقى الجنين، الرحم رحمه وبيه كل كال يضم. 9 اشهر بالرحم يبقى الجنين، الرحم رحمه وبيه كل كال يضم. امي من قد رحمه بلا حدود، احس ليها السالفة لبيت الرحم، احس ليها السالفة لبيت الرحم. عفية. احسنت. امي درستنا رقم ما دارست. أم أول والمدارس بالأخير. أم درستنا رقم ما دارسه. أم أول والمدارس بالأخير. أم أمية صرت أنا طبيب، لعد لو أم طبيب ايش راح أصير؟ الله، صر دكتور حبيبي. فدوى لحلقك. بعد أكو؟ بعد هاي مال لا يا عيد. لا يا عيد لا تقرب علينا ارجوك، أعرفك بالنبي لا تمر علينا. يا كنت الفرح لما تجي وتروح، هسه بس مر اسمك يبكينا. أريد أسألك وين أهل وعمامه؟ وين الحي ذاك كان مالينا؟ وين الفرحة؟ وين الونسة والضحكات؟ أشوف ساكت دخيلك يلا حاكينا. ما دام القوالي هجوا من الدار وتركب فلوجتنا حزينة. لا يا عيد لا تقرب علينا أرجوك، أبد ما نريد جيتك لا تمر بينا. الله الله الله، عاش لسانك يا ورد. بعد أكو؟ إي عندي. يلا. يا صاحب للفلوجة هواي حنيت. على ذيك الديارة كنا بيها، يا صاحب منهم ما وصلتك أخبار، دحكي لي دقل اللي صار بيها. يا صاحب فدوة قل لي شلون البيوت جوامعنا صدق قصفوا عليها. يا صاحب أنت نرجع والله مليت، حكاية وبالكذب قشمرني بيها. يا صاحب كلمة منك. تشفي الجروح. بس اكتب قصيدة وقول بيها يوم السبت راح نعود لهناك، فلو جدنا الحبيبة ونعيش بيها. الله الله، ان شاء الله ان شاء الله تعود بيها وتعيش بيها ان شاء الله. بعد هيا عليكم السلام حبيبي حبيبي الله.